اكو ولد اسمه ماركو، شنو مشكلتك وياه؟ ماكو، قبل هو الولد كان صديقي زين قبل كان صديقك؟ قبل كان صديقي. وهسه؟ هسه لا، تخاربنا. ليش؟ عنده هو فيروس هم نفس الاسم مال برنامجك. لا هو يعني انتم طاشين ليش بيناتكم هيك مشاكل؟ لازم يصير مشاكل، لازم. اي لازم يصير مشاكل. هسه اي مشاكل هو الغلطان انت الغلطان؟ لا، يجوز اثنيناتنا، يجوز هو يجوز اني، انا من ناحيتي هو الغلطان، من ناحيته انا الغلطان. مسامح؟ ها؟ مسامح؟ الحمد لله، وقبل فترة شفته بشارع سلمت عليه وهذا هو بس. الحمد لله.